الشكل الاخر احد الاسئلة التشغيل، انا اقول لكم اشكالية تشغيل 850 الف منصب شغل صافي تكلم عليه رئيس الحكومه. انا نعطيكم جوج المؤشرات باش نستحضروهم. ما عمر ماشي واحد من قبل في الحصيلة الحكومية ما كان تيتكلم قبل هذه الحكومة على مناصب الشغل الغير المؤدى عنها اللي كانت تدخل وتتحتسب في المناصب الشغل. هذا غير المؤدى عنها هو ذاك الوليد ولا ديك البنت اللي تتخدم مع والديه، مع باه، في الزيتون او في الحصاد او في الفلاحة او في الكسيبه. هادشي اليوم، نعم، والتجارة ايضا وجميع القطاعات. هاد مناصب الشغل المؤدى عنها اليوم ارتفعات. علاش؟ لانك تاسسنا لاجراءات اللي خلقت ثقة حقيقية ما بين الفاعل الاقتصادي عامة او التجاري او الفلاحي والدوله. ثانيا، شتي les déclarations ديال la CNSS اليوم ازيد من 430 او 440 الف. واش هادشي اللي كنا فيه سنة 2021؟ هاد les déclarations ديال la CNSS شنو تيبينوا لك؟ تيبينوا لك ان هاد الاجراءات وهاد التراكم ديال الاجراءات خلانا ان اليوم تنعيشوا واحد التحول اقتصادي اللي تندوزو من القطاع، يعني من الجانب الغير المهيكل واللي فيه اكراهات وتضيع الاقتصاد الوطني، الى ما هو مهيكل. وهذا اللي الاساس ديالو هو بناء الانسان وبناء تجربه اجتماعية جديدة اللي تجعل الخيارات ديالنا كلها تتبنى حول اطروحة الانسان. وهذا يتلائم زعما بكل وضوح مع المرجعية والخلفيه ديالنا كحزب ديال الديمقراطية الاجتماعيه. واجهنا الصعوبات، واجهنا الازمات، واجهنا الحروب الدوليه، واجهنا الجفاف. دابا باقي لنا واحد شويه، سنواجه بكل استماتة وبكل وضوح وبكل مسؤولية جميع حملات الكذب والمغالطات والتدليس.